مرحبا بكم قناة دروس في الدعم في دروس في ميكانيك السيارات. ترحب بكم. تتم الإجابة و l'explication pour les questions qu'on a posées pour la première vidéo. Pour la deuxième question, les classifications d'un moteur thermique. Les classifications d'un moteur thermique. يعني هاد لي موتور تيرميك غادي ندير لهم واحد الكلاسيفيكاسيون، يعني غادي نفرقوهم نرتبوهم، غادي نفرقوهم حيت كاين عندنا موتور ومناش غنفرقوهم سويفون لي تيب دو سيلندر. لو تيب دو سيلندر عندنا لو بروميير جروب دو موتور. إليا هنايا كنشوفو هاد لو ديامتر دي ديال لو بيستون مع بي ام با و بي ام اش اللي سميناه هو بروميير فيديو اللي سميناه هو هذا هو لا كورس سي. لا كورس سي. اذا في البروميير جروب ديال لو موتور في الكلاسيفيكاسيون ديال الموتور تيرميك عندنا دي يساوي سي. سكون نابيل le moteur carré. الموتور كاري يعني هذا الموتور كاري. شنو هو كاري؟ كاري يعني مربع، يعني قد لا كورس ديالو قد الديامتر ديالو. سيلندر كنهضروا على السيلندر قد لا كورس اللي هي بي ام با بي ام اش قدها قد لو ديامتر دو بيستون. لو ديامتر دو بيستون ولا ديامتر دو سيلندر قد سي قد دي. هذا كنسميوه لو موتور كاري. بالنسبه للدوزيام عندنا هنايا دي اللي هو الديامتر دو السيلندر، وعندنا هنايا بي ام با بي ام اش اللي هي سي. هنا عندنا دي أكبر من سي. هنا دي يعني لو ديامتر دو سيلندر كبر من لاكورس سي. هنا كنقولو كنهضرو على موتور، هنا كنهضرو على موتور سوبر كاري. هنا كنهضرو على موتور سوبر كاري. هاد الموتور سوبر كاري اش كيكون فيه؟ هو اللي كيكون عندنا فيه لو ديامتر ديال لا سيلندر كبر من لاكورس. الديامتر ديال لا سيلندر كبر من لاكورس. بالنسبه لا تروازيام جروب ولا تروازيام كلاسيفيكاسيون اش كيبان لنا هنايا؟ كيبان لنا بانه هاد دي مع سي بي ام اش و بي ام با اللي هي سي. هنايا كيبان لنا بانه دي كي دايره اصغر من سي. دي اصغر من سي. هنا كنهضروا على موتور سيلندر. موتور بالنسبه للتروازيام جروب دو موتور تيرميك إليا هنا اش كيبان لنا لا كورس ديامتر ديال لا سيلندر اصغر من لا كورس. هنا كنسميوه لا موتور ا كورس لونغ، يعني لا كورس ديالو كبيره. وهادو هما لي موتور اللي هما عندنا كاينين عندنا في الطوموبيلات وعندنا في الكاميوات وعندنا في الكيران وعندنا في الفرقان. هما هاد الموتور اللي كنستعملو هما هاد لي موتور ا سيلندر ا كورس لونغ. اذا هذا هو لي كلاسيفيكاسيون ديال لو موتور تيرميك سولون لو تيب دو سيلندر ولا لا فورم دو سيلندر. لا فورم ولا لو تيب دو سيلندر. بالنسبه لا تروازيام كيسيون اللي هو quels sont les types de moteurs thermiques. Quels sont les types de moteurs thermiques.
لي موتور تيرميك. موتور تيرميك عندنا موتور تيرميك. هاد الموتور تيرميك هذا عندنا فيه دو غران تيب دو فامي. عندنا موتور ديزل وعندنا موتور إيسونس. بالنسبة للموتور ديزل، موتور ديزل معروف. موتور ديزل كنسميوه موتور انترن. دابا نعرفو شنو هي انترن، وهذا كنسميوه موتور اكسترن. بالنسبه للموتور ديزل عندنا فيه دو تيب. عندنا انجيكسيون ديريكت، وعندنا انجيكسيون انديريكت. هاكا بالنسبه للموتور. دابا غادي نعرفوا شنو هو الموتور، موتور انجيكسيون، موتور انترن. عندنا بالنسبه للموتور انترن، اش كتقصد هاد انترن؟ اش كتقصد؟ انترن يعني داخل. اش من داخل لي سيلندر. شنو داخل لي سيلندر؟ انه الميلونج ار كاربيرون. الميلونج ار كاربيرون سوفي، يعني كيوقع هاد الميلونج فين كيوقع وسط من السيلندر، وسط دون لو سيلندر. كيفاش كيوقع هادشي؟ عندنا في موتور ديزل اش كنعرفو بانه ما عندناش شي كاربيراتور. هو فين كيوقع هاد الميلونج؟ انه لا كيدخل فري، كيدخل لي سيلندر كما غنشوفوا ان شاء الله في السؤال الموالي. بالنسبه لدوك لي فاز ديال الموتور، ليكسبليكاسيون ديال لي فاز ديال الموتور تيرميك، ان لير كيدخل فري لعند وسط السيلندر. ها السيلندر هو هذا مثلا، هنا كيدخل لنا لير فري ار. هنا كاين لانجيكتور اللي كيعطينا الكاربيرون. اذا هنايا لا كيدخل لنا من الاكستيريور، والميلونج الكاربيرون كيجينا من عند لانجيكتور. اذا كيتجمعوا كلهم بجوج، كيتجمعوا لنا وسط من السيلندر. هذا اش كنسميوه انتر. مفهومه الكلمه ديال انتر؟ شنو هي انترن؟ هي داخل السيلندر. ان الميلونج ديال ار كاربيرون سوفي دون لو سيلندر. الميلونج ار كاربيرون سوفي دون لو سيلندر، داخل من السيلندر. لا كيدخل بوحدو والانجيكسيون كتجي بوحدها، كيدخلوا بجوج كيتلاقاو وسط السيلندر. صافي. من بعد وغادي نشرحوا من بعد في السؤال الموالي ان شاء الله، غادي نشرحوا بالتفصيل كيفاش كيوقع داك الميلونج، كيفاش كيوقع داك البراساج، كيفاش كيتخلط لنا الكاربيرون مع العرق. بالنسبه للموتور ايسونس او الموتور اكسترن، بالنسبه لهذا الموتور اكسترن عندنا قبل ما يدخل اكسترن شنو هي؟ اكسترن هي خارج. اش من خارج سيلندر. ان هاد الميلونج ار كاربيرون، ميلونج
لو ميلونج اير كاربيرو اللي كيدخل لنا وسط السيلندر قبل ما يدخل لنا وسط السيلندر هنايا، قبل ما يجينا لهنايا، قبل ما يدخل لنا لهنايا كيدوز على واحد البلاصه، واحد لابارتي اللي كتسميوها كاربيراتور. كاربيراتور يعني ان غير كيدوز من هنا كيجي لهنا، والكاربيرون هذا كاربيرون حتى نوصلوا. غادي نشوفوا ان شاء الله نوصلوا الدرس ديال الكاربيرون ديال لي سيركوي، وغنشوفوا السيركوي ديال الكاربيرون مع السيركوي ديال لاير كيفاش كيتخلطوا هنا. الدرس ديال الكاربيراتور غنقراو الدرس ديال الكاربيراتور غنعرفوا كيفاش كيتميلونجا الاير مع الكاربيرون. دابا هنا كيتميلونجاو، هنا كيتميلونجاو على مستوى الكاربيراتور، يعني خارج السيلندر. ها السيلندر بوحدو، شتي السيلندر فين كاين؟ ها هو السيلندر بوحدو، ها الكاربيراتور بوحدها. اذا ها هو السيلندر، شتي السيلندر؟ اذا كيتميلونجاو هنا وكيجيو وكيدخلوا لهنا، كيجيو ميلونج، يعني كيجي ميلونج كيدخل لنا وسط السيلندر ميلونج، يعني كيتميلونجاو وسط من الكاربيراتور. اذا لو ميلونج اير كاربيرون سوفي دون لو كاربيراتور، لو كاربيراتور وعاد كيتميلونجاو عاد كيجيونا وسط السيلندر. هنا كنسميوه موتور اكسترن، موتور اكسترن كيتسمى موتور اكسترن. صافي هذا كيتسمى موتور اكسترن، يعني ان لو ميلونج اير كاربيرون الله يجازيكم بخير راه لو ميلونج هاد اكسترن راه كتعني بانه كتعني خارج من السيلندر، يعني لو ميلونج اير كاربيرون سوفي دون لو كاربيراتور، خارج من السيلندر، خارج السيلندر. صافي متفقين؟ واخا. بالنسبه نرجعوا للموتور ديزل، الموتور ديزل قلنا فيه عرفنا بانه هو راه موتور انتر، يعني كيتم وسط السيلندر، وفيه دو تيب دو فامي. عنده انجيكسيون ديريكت و انجيكسيون انديريكت. بالنسبه للانجيكسيون ديريكت، بالنسبه للانجيكسيون ديال الموتور اللي هما انجيكسيون ديريكت، لانجيكسيون هنايا بالنسبه للانجيكسيون ديريكت انه هذا هو البيستون، هذا هو هنا كاين لانجيكتور، هذا هو لانجيكتور. انجيكتور هذا البيستون، هذا السيلندر. لانجيكتور كي انجيكسيون ديريكت. بالنسبه للانجيكسيون ديريكت، كنهضروا على لانجيكسيون ديريكت. بالنسبه للانجيكسيون ديريكت، لانجيكتور كي انجيكتي وسط فوق من لا تيت دو بيستون، فوق من لا تيت دو بيستون. هنا كي انجيكتي فوق في الراس ديال البيستون. لانجيكتور كي انجيكتي فوق لا تيت دو بيستون. لا لانجيكسيون ديريكت، لانجيكتور كي انجيكتي فوق لا تيت دو بيستون. ما عندناش فيه شومبر، ما عندناش فيه بوجي دو بري، بوجي دو بري شوفاج. ما عندناش فيه بوجي دو بري شوفاج، ما عندناش فيه شومبر دو بري شوفاج، شومبر دو بري كومبيسيون، شومبر de précombustion. ما عندناش فيه بوجي دو بريشوفاج، ما عندناش فيه بوجي دو بريشوفاج دو بريكومبيسيون. هنا هذه كنهضروا على لانجيكسيون ديريكت. هنا في لي زانكونفينيو ديالها انه في الوقيته ديال بالنسبه للانجيكسيون ديريكت قلنا ما عندوش البوجي دو بريشوفاج، ما عندوش لا شومبر دو بريكومبيسيون. قلنا في الوقيته ديال لي زانكونفينيو ديالو انه في الوقيته ديال البرد كيكون عندنا واحد ديفيسيل ديال في الديماراج، ديفيسيل ديال الديماراج. هذا هو الانكونفينيون الوحيد اللي كاين بالنسبه للانجيكسيون ديريكت. بالنسبه للانجيكسيون انديريكت، انجيكسيون انديريكت هي كنلقاو فيها بوجي دو بريشوفاج. هنا البيستون
وعندنا هنايا كيلاس، عندنا هنا البوجي كيانجيكتي لنا هنا في واحد الشامبر. البوجي هذا هو البوجي مثلا، هذا هو البوجي ولا انجيكتور. انجيكتور كيانجيكتي لنا في واحد لو شامبر دو بريكومبيسيون، كيانجيكتي في واحد الشامبر دو بريكومبيسيون. هاد الشامبر دو بريكومبيسيون عندنا شامبر دو بريكومبيسيون. شامبر دو بريكومبيسيون، وعندنا فيه هنا كيكون عندنا بوجي دو بري شوفاج. عندنا هنا بوجي دو بري شوفاج كيكون عنده هنايا. اذا هنايا كان بوجي دو بري شوفاج هكذا مزيان دابا. اذا دابا في لانجيكسيون انديريكت، لانجيكسيون انديريكت يعني اش كنقصدو بانديريكت؟ انديريكت هي انه لانجيكتور ما كيانجيكتيناش فوق من لا تيك دو بيستون، كيانجيكتينا في واحد لا شومبر، واحد لا شومبر كيتسمى شومبر دو بري كومبيسيون. شومبر دو بري كومبيسيون هاد لا شومبر كنلقاوها يجيني في الكلاس. هاد لا شومبر هادي كتسمى بري دو كومبيسيون، يعني كيوقع تما كيوقع لو براساج، تما كيوقع لو ميلونج. لو ميلونج كيوقع لنا في ديك لا شومبر تما كيهبط في السين هذا، كيوقع في لا شومبر دو بري كومبيسيون. الانجيكتور كيانجيكتي تما باش كيكونا واحد لا توربيلونس. دابا الانجيكتور كيانجيكتي في هاد لا شومبر هاديه، فاش كيانجيكتي هنايا كيوقع واحد لا توربيلونس كتسمى توربيلونس. توربيلونس ديال لير كاربيرو. باش كيوقع هاد لو توربيلونس شنو هو الهدف منها؟ هو ميلون، هو لو براساج. هو لو براساج ديالاش؟ ديال الميلونج ان كاربيرو. لو براساج دو ميلونج ان كاربيرو. الكاربيرو صافي واضح. اذا دابا عرفنا لانجيكسيون ديريكت. لانجيكسيون ديريكت الانجيكتور كيجي فوق لا تيت دو بيستون معروفه، ما فيهش بوجي دو بري شوفاج، ما فيهش شامبر دو بري كومبيسيون. الانكونفينيون اللي فيه الواحد الانكونفينيون اللي فيه الواحد هو الديماراج كيكون عنده شويه ديفيسيل. بالنسبه للانجيكسيون انديريكت، لانجيكسيون انديريكت وغادي نعرفوا بانه لي بوجي اللي كيكونوا راكبين في لانجيكسيون ديريكت حتى نوصلوا للدرس ديال ان شاء الله ديال الدرس ديال لي زانجيكتور ونفرقوا ونكلاسيفيكيو ديال ما بين لي زانجيكتور اللي هما كيركبوا في لانجيكسيون ديريكت ولا لي زانجيكتور اللي كيركبوا في لانجيكسيون انديريكت. غنفرقوهم غنعرفوا شكون اللي كيركب في لانجيكسيون انديريكت وشكون اللي كيركب في لانجيكسيون انديريكت. بالنسبه للانجيكسيون انديريكت قلنا فيها لو بوجي دو بري شوفاج، فيها الشومبر دو بري كومبيستيون اللي كنلقاوه موجود في الكلاس. وهاد لو بري شومبر دو كومبيستيون ان الانجيكتور كيانجيكتي في داك لو شومبر تما كيكون واحد لا توربيلونس. هاد لا توربيلونس اللي هي كتسمى زوبعه. هاد لا توربيلونس كتسمى زوبعه. هاد الزوبعه اشنو فاش كتساهم؟ شنو هو الدور ديالها؟ كدير لنا لو براساج. لو براساج هو كتخلط لنا الميلونج ديال كاربيرون. وكنتمنى يكون ان شاء الله هاد الاكسبليكاسيون تكون واضحه ان شاء الله. والا كان شي سؤال ان شاء الله ممكن تواصلوا معنا ان شاء الله ونقدروا نفسروا اكثر. المهم كنشكركم وغادي نوليو نشوفوا ان شاء الله السؤال الاخر ان شاء الله في الفيديو الاخر ان شاء الله غنشوفوا التتمه ديال السؤال الاخر ان شاء الله. وشكرا.